سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50 كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الخير منوعا إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون
والذين هم لفروجهم حافظون. صدق الله العلي العظيم. نستقبل وإياكم سماحة السيد عبد النافع الموسوي ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله، وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى المستشهدين بين يديك. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ماكو شيء في الوجود إلا وله علة لوجوده، يعني هدف من وجوده. أكو سؤال بشري يعني قد يطرح أي إنسان على نفسه، هذا السؤال: لماذا أنا موجود؟ لماذا وجدت؟ وطبعا إحنا وجودنا مو باختيارنا، ولا بقائنا باختيارنا، ولا راح نطلع من هذه الدنيا باختيارنا. فإذا الإنسان لما يفكر بوجوده المهم جدا، وفي الواقع العجيب جدا، يعني الإنسان لما يفكر بوجوده، يعني وجود المادي ووجود المعنوي، يعني نفسه وروحه،
هواية يجد أن هذا الوجود الإنساني وجود من أعظم مخلوقات رب العالمين، من أشرف الأبنية التي بناها الله سبحانه وتعالى في خلقه هذا الإنسان. فالإنسان دائما عند هذا السؤال: لماذا أنا موجود؟ ليش؟ ما معقولة يعني كل هذا العمق والأبعاد العجيبة في وجودي بلا علة بلا هدف؟ هذا يستحيل، هذا أمر يعني لا يمكن أن يصدق. فإذا أنا موجود لعلة، أنا موجود لغاية، أنا موجود لهدف. هذا السؤال يجاوب عنه القرآن الكريم، يجاوب عنه القرآن الكريم اللي هو به يعني في الواقع الإجابات على كل الأسئلة البشرية. شنو هذا الجواب؟ الجواب القرآن يقول: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يعني حتى يصيرون عباد إلي، عابدين إلي. لكن هاي العبادة لا يمكن أن تحصل بالطريقة التي يريدها الله سبحانه وتعالى إلا إذا تقدمت المعرفة. يعني مستحيل الإنسان يعبد ربا بلا معرفة، يعني ما يعرفه. شيء تلاحظ؟ فلا بد أن يعرف ربه. كذلك القرآن الكريم عرفنا بالله سبحانه وتعالى. هسه قد واحد يعني أنتم ربما المتعمقين من عندكم مر علي بعض القضايا، القراء المثقفين، أنه شلون الإنسان مثلا يستدل بالقرآن على قضايا القرآن. خوب إحنا يرادنا استدلالات بغير القرآن. لا، هاي فكرة يعني أنا أعتقد فكرة جانبية سطحية. لماذا؟ لأن أعمق الإجابات، أعمق الأدلة الفلسفية وأعمق الإجابات الفلسفية موجودة في القرآن الكريم. شيء تلاحظ؟ يعني أنت المطلع لما يقرأ فلسفة يجد كل ما، الفلسفة الإسلامية طبعا، يجد كل ما موجود بالفلسفة يجد أن له أساس في القرآن الكريم. أبدا، يعني أصلا الفلاسفة يأخذون أدلتهم من القرآن الكريم ومن أدلة أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام. فإذا الإجابة التي يطرحها القرآن الكريم على هذا السؤال البشري أن الإنسان مخلوق لأجل العبادة، واعبد ربك. جيد، خلينا نيجي هي شنو العبادة؟ العبادة شنو؟ العبادة هي الخضوع بدواعي، يعني يكون خضوع من وراء قصد، مو هيجي، لا، يكون القصد صحيح. مو مرة واحد يصير عنده خضوع بس خضوع من أجل الطمع، أو يصير عنده خضوع بس من أجل الخوف. العبادة الحقيقية، أسمى مراتب العبادة لله عز وجل، أن الإنسان يصير عنده خضوع، وهذا الخضوع بداعي التذلل وبداعي التأله. يعني شنو التأله؟ يعني أنت مثلا لما يوقف الإنسان بالصلاة، يعني يقف أمام إله، بين يدي إله مثلا، ورب وجبار وخالق وقدير. شيء تلاحظ؟ وأيضا كون يقف وقفة المنزه للمولى عز وجل عن كل نقص سبحانه وتعالى. وأيضا كون الإنسان من يقدم عبادة كون يقدمها بداعي أنه يستحق العبادة، وما في
هناك وجود غيره يستحق العبادة، بس هو سبحانه وتعالى. هاي الدواعي كلها كون تصير بالخضوع الذي هو معنى العبادة. وإلا هواية أكو ناس مثلا يوقف يصلي يصوم من أجل العافية، من أجل الصحة. هواية أكو ناس يكثرون صيام على مود صحتهم، مثلا لأنه بيهم سكر. جاي تلاحظ، هاني هيك أريد أوضح الأولادي مثلا، وإلا أنتم الكبار أني أتعلم من عندكم. زين، فالعبادة الحقيقية كون تقدم من العبد تذللا ولأنه يستحق العبادة. شلون أمير المؤمنين لما يقول له أني وجدتك أهلا للعبادة فعبدتك، أني ما عبدتك خوفا من نارك ولا عبدتك طمعا في جنتك، لأن هذا اللي يعبد طمعا يعني أخذ وعطاء، بيع وشراء. واللي يعبد خوفا من صوت العقاب هاي عبادة العبيد. شلون مثلا واحد ابنه ما يمشي عدل لمن يضربه، ومرة واحد ابن يمشي عدل. شيء تلاحظ يا الأفضل والأشرف اللي يمشي عدل بلا يضرب، بلا تأنيب، بلا توبيخ، بلا خوف. هذا إنسان واصل. شيء تلاحظ. فالإنسان هاي زيارتك الآن أنت للإمام موسى بن جعفر، أنت خلي قصدك الله عز وجل. أنت من نزور الإمام الجواد تقرب بالزيارة إلى الله، قدمها كعبادة تتذلل بها إلى الله، تتقرب بزيارتهم. وهي شنو الزيارة؟ أرجوك ذكر وصلاة ودعاء، هي هاي حقيقة، وأخذ يعني وأخذ من سنتهم، اقتداء بهم، هي هاي الزيارة. أرجوك احنا لما تجينا الروايات الكثيرة، روحوا لزيارة الحسين، زوروا أمير المؤمنين، زوروا أهل البيت، تعاهدوا قبورهم. شنو يعني؟ شنو الهدف الرئيس؟ شنو الهدف الرئيس؟ الاقتداء بهم، أخذ العبرة. يعني إحنا الإنسان يقول هاي تجربة حياة قدمها موسى بن جعفر، وأكو تجربة حياة قدمتها جيف مثل هارون والمأمون وعبد الملك بن مروان وفلان ابن فلان. الإنسان يصير أمامه يعني اختيارين، هاي التجربة اللي قدمها الإمام، وهاي تجربة أعدائهم. العاقل ما يختار، واضح، العاقل ما يختار تجارب السفلة على تجارب علية البشر اللي هم أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. فإذا العبادة في الواقع هي علة وجود الإنسان، يعني الهدف من خلقة الإنسان أولا أن يعرف الله. بعد المعرفة أي إنسان يعرف الله لا يستطيع أن لا يقدم، يعني لا يستطيع أن لا يقدم عبادة لله سبحانه وتعالى أبدا. كل إنسان يعرف الله شيء من المعرفة، مو حق المعرفة، شيء من المعرفة، ما يقدر أبدا، ما يقدر إلا يقدم عبادة لله عز وجل، لأن يشوف نفسه أمام عظمة لا توصف، أمام قدرة لا توصف، أمام جبارية لا توصف، أمام وأمام وأمام. يعني لما الإنسان ينظر ويتأمل ويفكر بخالق الكون والوجود سبحانه وتعالى. بعد هذا خلي نجي إلى أبعاد العبادة، يعني مو فقط أنها مثلا غاية للوجود وتعريف العبادة. خلينا نشوف بعض الأبعاد الموجودة في عبادة الله سبحانه وتعالى. مثلا من أبعاد العبادة أن العبادة حق لله. الإنسان
أن يوضح. يعني مثلا أنت لما يجيك فرد إنسان آخر يقدم لك ولو ورقة يعني منديل أو مثلا شربة مع الماء، واضح جدا أن هذا الإنسان اللي يقدم لك هاي الخدمة لازم تشكره. واضح. إذا ما تقدم له شكر، أو مثلا تقول له رحم الله والديك، أو تقول له جزاك الله خيرا، يعني هذا الإنسان يقولون عنه لئيم. هذا واضح. اللي ما يشكر النعمة وما يشكر العطاء لئيم. فمن حق الله عز وجل. جيد. احنا لما شربت ماء العقل يقول كن الشكر، زين كيف بمن أعطاك كل شيء، بسط لك النعم. هاي الآية مثلا اللي تقول وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، تنطبق على كل واحد من عندنا. أتحدى أي واحد الآن، أي إنسان يعد نعم الله عليه، مستحيل، عصية على الإحصاء أبدا. هذا اللي أعطاك نعمة الوجود، طلعك من كتم العدم إلى نور الوجود وأعطاك كل هاي النعم، ما يستحق يعني العبادة. لذلك الإمام السجاد صلوات الله وسلامه عليه يقول حق الله، أما حق الله الأكبر فأن تعبده ولا تشرك به شيئا، فإذا فعلت ذلك، أرجوك التفت لهذه الدقيقة، فإذا فعلت ذلك بإخلاص جعل الله على نفسه أن يكفيك أمر الدنيا والآخرة. مضمون كلامه. أي إنسان شباب، هسه مثلا أنت تروح للإمام المعصوم، وهاي صايرة، يعني إجا واحد للإمام أن يتخطر الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه، قال له أبا عبد الله أنا أتخطر الإمام الحسين، قال له أبا عبد الله أريد تعطيني فرد حكمة، فرد موعظة. قال له يا ريت الشباب يحفظوها ويعملون بها، هاي تجربة بالتجربة، وتعال انت عاتبني اللي يشتغل بهاي الحكمة وما يشوف تغيير بحياته وما يشوف كفاية لأموره من الله سبحانه وتعالى. شنو هاي الحكمة؟ قال لمن كان همه في دينه كفاه الله هم دنياه. أي إنسان هم الأول بدينه، كل الأمور ثانوية بالنسبة للدين، الرزق ثانوي بالنسبة للدين، العائلة ثانوي بالنسبة للدين، طلب العلم ثانوي بالنسبة لكل شيء. إذا صار بالمرتبة الثانية والإنسان عايش الدين، هيهات أن لا يكون مكفيا، لازم رب العالمين يكفيه. لأن في الروايات الشريفة الله سبحانه وتعالى لما خلق الدنيا أوحى لها، يعني من خلق الوجود وخلق الدنيا حتى يعيشون البشر بها مثلا، أوحى لها وحيا تكوينيا مو وحيا تشريعيا. يعني الوحي التشريعي، الأوامر التشريعية، بعد كيف المكلف يريد يسوي يريد ما يسوي. مثلا لما يقول أقم الصلاة، المكلف إلى اختيار، يريد يصلي يريد ما يصلي، إذا صلى إلى أجر، وإذا ما صلى عليه عقاب، بس هو يقدر يصلي ويقدر شنو ما يصلي. زين، هذا يسمونه أوامر تشريعية. لكن أكو أوامر تكوينية، مثل من؟ مثل أن الشمس تطلع من المشرق، مستحيل الشمس تطلع من المغرب، هو مأمورة أن تطلع من المشرق وتغيب بالمغرب. هاي يسمونها أوامر تكوينية. الله عز وجل لما خلق الدنيا أمرها أمرا تكوينيا. في الحديث ايش قال لها؟ قال لها يا دنيا اخدمي من خدمني وأتعبي من خدمك. جفت الأقلام ورفعت الصحف، انتهت القضية.
كل إنسان يخدم رب العالمين، يخدم رب العالمين، يصير مخدوم، تأتي الدنيا تحت قدميه أمرا تكوينيا. وكل إنسان يخدم الدنيا، التعب الدنيا وكل شيء ما يحصل. أنت مو عبالك يعني دول الناس اللي عندهم أموال أو اللي عندهم مثلا فرد مراقي دنيوية، يعني وظائف دنيوية عالية، عبالك مرتاحين؟ لا أبدا، دول يتمنون الحياة التي تعيشها أنت، زين، يتمنون أن يعيشون مثلك بس ما يقدرون. جاي تلاحظ احنا كنا نحمد الله على هذه الطريقة من العيش التي اختارها الله سبحانه وتعالى لنا. فأبدا كل إنسان يصير هم بدينه، الله يكفيه هم دنيا. هاي قضية ما تتخلف أبدا، لأن الله أمر الدنيا بالأوامر التكوينية بهذه القضية. فإذا العبادة حق لله سبحانه وتعالى، لأن الله يستأهل الشكر. ما يصير اللي يعطيك كل النعم ما تقدم له شكر. الشكر من مصاديق العبادة كالصلاة والصوم والذكر وما إلى ذلك من هذه الأمور المعروفة. هذا البعد الأول. البعد الثاني، العبادة شرف للعابد. يعني الإنسان اللي يقدم عبادة لله هذا شرف له في الواقع. وأنا ذكرت يعني في الليلة الماضية وما أعيد، لأنه الإنسان لما يفكر بأن الله كلفه وأراد منه بعض الواجبات، في الحقيقة هذا تشريف للعبد. هو لو ما شايفك أهل للتكليف ما كلفك. ليش ما كلف الحيوان أجلكم الله؟ لأنه مو أهل للتكليف. أنت كلفك لأن أهل للتكليف، أهل للتشريف. لذلك يقول السجاد عليه السلام: يا من ذكره شرف للذاكرين. هذا ذكر الله سبحانه وتعالى من يجري على لسانك هذا شرف لك، شرف للذاكرين. من يقول الإنسان سبحان الله في الواقع شرف ما بعد شرف. من يقول لا إله إلا الله، من يقول أستغفر الله، من يصلي على محمد وآل محمد. يا من ذكره شرف للذاكرين. وهي هاي الحقيقة في الروايات الشريفة أن الإنسان إذا ذكر الله في نفسه ذكره الله في نفسه. عجيب، الله يذكرك بنفسه. إذا ذكرت في نفسك، وإذا ذكرت الله في ملأ ذكرك الله في ملأ من الملائكة. أي شرف بعد هذا الشرف؟ لكن احنا هي قلت لك يعني الإنسان ما يتعب نفسه في معرفة الحقائق المحيطة به. دائما عيونه شوية ما تصير أبعد من أنفه. لا، احنا شباب ما مخلوقين عبث، ما جايين سدى للدنيا. اقرأ القرآن كله يقول لك احنا خلقنا السماوات والأرض وخلقنا الإنسان وخلقنا الوجود بالحق. يعني مو لاعبين، مو نعبث. اكو فرد غايات وحكم من وراء هذا الوجود ومن وراء هذا الخلق. فإذا العبادة تشريف لمن؟ للعبد. هاي اثنين. ثلاثة، العبادة سلم للكمال. ما يصير، ما يقدر الإنسان يتكامل بلا عبادة. أولا العبادة هي من أبعادها هاي حاجة فطرية. الآن الدراسات الجيولوجية يروحون يدرسون مثلا هاي الآثار، يجدون بعض الآثار مثلا ما بها مدرسة. هاي اللي مثلا مرت عليها آلاف السنين ماكو مدرسة،
ماكو آثار مال مدرسة، ماكو آثار مال مستشفى، ماكو آثار مثلا مال شنو مؤسسة ما يعني رعاية أيتام مثلا، بس أبدا ما لقوا ما وجدوا فرد آثار للأمم السابقة بلاية مكان للعبادة، بلاية معابد، بلاية مساجد، بلاية يعني فرد دور يبحث بها هذا الإنسان عن المعبود. شيء تلاحظ، ويذكر معبوده ويعبد معبوده ويتوسل إلى الله سبحانه وتعالى. وخليني أقول لك شيء، ترى كل الأقوام اللي يعبدون غير الله الآن هم عبالهم هذا اللي يعبدون الله. مثلا خلي أضرب لك مثل واحد، يعني ما أقدر أطيل عليك كثيرا. مثلا الآن الهندوس يعبدون لهم فرد واحد يسموه كريشنا. هم شنو كريشنا؟ يعتبرون القدير، يعتبرون هذا القدير اللي يرجعون له إذا احتاجوا ويخلصهم إذا احتاجوا، وهو اللي ينعم عليهم، يسموه كريشنا. فالقصد كل قوم يتوجهون علما إلى القدير، مرة يسمونه قاد، مرة يسمونه كريشنا، مرة يسمونه مثلا خدا، ومرة يسمونه الله عز وجل. بس كلها تتوجه علما إلى جبار السماوات والأرض، كلها تعبد جبار السماوات والأرض. وحتى خلي أقول لك شيء، حتى لو يعبدون صنم، حتى لو يعبدون حيوان، حتى لو يعبدون قمر، يقولون هذا يوصلنا إلى الله، وإلا هو القدير، هو جبار السماوات والأرض. فما في إنسان ما في بداخله حاجة للعبادة، ضرورة غريزية، ضرورة فطرية أن يتوجه الإنسان. لأنه أنت إذا أرجوك إذا ما توجهت إلى رب وما توجهت إلى من أوجدك، وين تروح؟ أنت بلاية انتماء، وين تروح؟ أرجوك الآن من يصير عندك شدة، أكو فرد إنسان الآن ما يصير عنده شدة بحياته، رئيس أو مرؤوس، مستحيل، مستحيل. وين يتوجه الإنسان إذا ما عنده معبود، إذا ما يعرف الله عز وجل، إذا ما يعرف اللي خلقه؟ ولا تروح بعيد همه، خاف تدور على الله وتريد تعرفه، لا تروح أكثر من نفسك، لا تدور على الله في أكثر من نفسك، تجد في نفسك، تجد في وجودك. اطلع على أجهزة جسمك شلون تشتغل. أمير المؤمنين عنده فرد دقيقة معرفية عظيمة، قالوا له أنت شلون، أحكيها لك بهاي الطريقة، قالوا له أنت شلون شفت رب العالمين؟ أنت من عبدت الله شفته؟ هل رأيت ربك؟ قال لهم شلون أعبد رب ما أراه؟ قالوا له شلون رأيته؟ قال لهم أنا رأيته بحقائق الإيمان. قال لهم أنا شفت رب العالمين لأن أنا شفت نفسي مدبر، كل شي بيه مدبر، كل شي بيه يشتغل، بس أكو قوة مشغلته، الله سبحانه وتعالى. أكو واحد يشغل شيء من بدن الآن؟ أكو واحد يدبر أموره غير الله سبحانه وتعالى؟ هذا مخبل اللي يجاوب بغير هذا الجواب. شيء تلاحظ. فالآن أنت خاف تبحث عن الله، لا تروح بعيد، الله تجد في نفسك، الله تجد في وجودك. هذا اللي يدبرك ويشغلك هو الله سبحانه وتعالى. لذلك هو أقرب إلينا من حبل الوريد سبحانه وتعالى. فإذا العبادة ما يتكامل الإنسان إذا ما يقدم عبادة، لأن العبادة بمنزلة المربي. أنت تعال للصلاة، تنهى عن الفحشاء والمنكر، مجتمع بصلاة، مجتمع منتهي عن الفحشاء والمنكر. مجتمع بصلاة يعني بحجاب، مجتمع بصلاة يعني بنزاهة، مجتمع بصلاة يعني بشرف وكرامة وسلام، وما حد يعتدي على الآخر. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء هسه أنت قد تقول لي قد تقول لي مو هاي الناس تصلي يلعد ليش؟ جواب معروف، ما تصلي لله سبحانه وتعالى. هذا
يقولون عبد الله بن الزبير، عبد الله بن الزبير كان في بعض الليالي يخلص لليلة ساجد، أغلب وقت الليلة ساجد، أغلب وقت ليلة من الليالي يخلصها راكع، لكنه ثعلب كان يركع ويسجد من أجل أن يقول لهم أنا أريد أصير خليفة عليكم. وهم صار خليفة كم سنة وبمكة، وكان يصعد على المنبر ما يصلي على النبي صلوات الله وسلامه عليه. قال له أنت غيرت السنة، ما في واحد يصعد على المنبر منابر المسلمين ما يصلي على النبي بصلاة الجمعة وبغيرها. قال لهم لا، مو أكو عدة أهيل سوء عود على أهل البيت، على بني هاشم، إذا صليت عليه يرفعون رؤوسهم تشرئب أعناقهم. هذا فقلت لك لو صلاة يعني بغير إقامة، لو ما يصلون لله، يخلي نصلي لله عز وجل، وتعال عاتبني إذا ما غير الله عز وجل علينا كل شيء إلى الأفضل وإلى الأحسن. الصوم لعلكم تتقون، الزكاة حتى ترتفع الجريمة من مجتمعنا. ماكو فقر، هو شنو سبب الجريمة وسبب الاعتداءات وسبب السرقة و أكثر أسباب هاي الأمور الفقر. ارفع الفقر، سوي عدالة اجتماعية، وشوف بس المجنون أو اللي يريد ينتحر مثلا يسوي له جريمة، بس المريض. صحيح وأنا غلطان؟ زين، شنو أنت مثلا الحج هذا يعلمك على الرجوع إلى الله، ففروا إلى الله. فالعبادة بمنزلة المربي للإنسان. مستحيل الإنسان هسه أكو بعضهم شي يقول هو شي يريد من عندنا الدين، غير يريد من عندنا نصير خوش أوادم. بعض النظريات المادية من يتناقش وياك يقول لك أنه الدين يريد أن الإنسان يصير خوش، أنا أصير خوش آدمي بلا صلاة. مستحيل، بلا يصوم وبلا يصلاة وبلا عبادة لله. يعني أنت إذا ما تشكر الخالق الموجد اللي يطاك كل النعم، مستحيل تصير خوش آدمي. وهذا جربناه وشفناه، وشلون أنهم هم ذولا أصحاب هاي الدعاوى هم المخوش أوادم. شيء تلاحظ بمجتمعاتنا. فأيها الأعزاء، العبادة سلم علما للكمال، ما يقدر الإنسان يتكامل بلا عبادة. بعد العبادة نعيم حقيقي. الآن يدور الإنسان السعادة بكثرة الأموال، يدور الإنسان السعادة بالوظيفة العالية، يدور الإنسان السعادة بمد الأيدي على الأموال العامة، نستجير بالله سبحانه وتعالى بالفساد. أبدا، السعادة في العبادة. إذا يريد الإنسان يعيش حياة بها نحو من الاستقرار، نحو من الطمأنينة، نحو من السعادة، فعليه بالعبادة. كن يقدم عبادة لله عز وجل. الإمام الصادق يروي هاي الرواية القدسية يعني عن الله عز وجل، يقول قال الله سبحانه وتعالى عز من قائل يا عبادي الصديقين تنعموا بعبادتي في الدنيا فإنكم تتنعمون بها في الآخرة. النعيم الحقيقي السعادة. هسا أنت هم شايف لك واحد ما يصلي مرتاح، هم شايف لك واحد ما يصوم مرتاح، أبدا، عايشين بجحيم نفسي، أنتم تسمونها طاقات سلبية. لكن الإنسان اللي عنده عبادة، الله يعطيه الطمأنينة، الله يعطيه الاستقرار، الله يعطيه معرفة الدنيا، يظل يعرف الدنيا وما يتألم على مشاكلها ومصائبها، لأن يقول هي منتهية وأنا رايح وراء الرايحين. شيء تلاحظ.
فالعبادة نعيم، والعبادة والعبادة والعبادة. لذلك يقول القرآن الكريم: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اليقين هنا شنو؟ هنا الموت. في الروايات الشريفة تفسير لليقين في هذه الآية، يقول أنت يكون الإنسان يستمر في العبادة وهذا العالم عالم الشهادة، لمن يصير عند عالم الغيب عالم شهادة، يأتي اليقين، يعاين، يظل يشوف اللي نقرأ احنا بالروايات من المساءلة يشوفها قدامه، اللي يقرأ بالبرزخ بالروايات على البرزخ يشوفها أمامه، يظل يشوف. شو تقول القرآن؟ لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. يتحول هذا العالم، عالم الغيب اللي احنا نعتبره من الموت وما بعد الموت، يتحول إلى عالم معاينة، عالم مشاهدة، من عالم غيب إلى عالم شهادة تصير أمامنا. والإنسان هذا الموالي والمحب بس يبدي يعاين ويصير بسكرات الموت: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. شنو عبادي؟ شنو ادخلي؟ اقرأ الروايات، يقول لك يجون النبي وعلي والحسن والحسين بساعة احتضاره، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ومرة يختار حياة فسق وفجور وعدم نزاهة، اختار طريقة راح يتلقونه معاوية ويزيد وفرعون والشيطان. نستجير بالله سبحانه وتعالى. هو هذا في الواقع، هاي الحقائق اللي احنا كون نكتشفها من خلال التفكر والتأمل والقرآن والسنة. فحتى يأتيك اليقين، وهذا يعني قد يقول قائل: خاف المقصود باليقين، اليقين يعني يوصل إلى مرتبة اليقين بالدنيا. لا، هذا يسموه يقين اعتقادي. مرة الإنسان يوصل إلى مرتبة اليقين الاعتقادي. الآن عندك يقين مثلا، توصل إلى يقين بالله برسوله بأهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام، هذا يقين اعتقادي. لكن المقصود بالآية اليقين المعاينة والرؤية والمشاهدة للعالم الآخر. فاليقين الاعتقادي يمكن أن يحصل، وحصل عند كثير ويحصل عند الكثير إن شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطينا اليقين به وبمحمد وآل محمد. معركة صفين فرد شاهد على اليقين. بمعركة صفين اجا عمار بن ياسر رضوان الله عليه، قال له: يا أمير المؤمنين أريد القتال. أمير المؤمنين قال له: مهلا رحمك الله. قضية معروفة بيناتهم، قال له: مهلا رحمك الله. اجا مرة ثانية: ائذن لي بالقتال. قال له: مهلا رحمك الله. بالثالثة اجا قال له: القتال يا أمير المؤمنين، ائذن لي بالقتال. نزل أمير المؤمنين من بغلته، من على بغلته، فاحتضن عمار وعمار احتضنه وبكيا. بكى أمير المؤمنين وبكى عمار. قال له عمار: يا أمير المؤمنين جزاك الله خيرا عن الإسلام، هذا اليوم الذي وعدني رسول الله، ترى هذا اليوم هل نزل وودع الإمام؟ وقال له: رحمك الله يا عمار، جزاك الله خير الجزاء عن الله وعن نبيك، كنت نعم الأخ،
وعمار جزى أمير المؤمنين خيرا وتوادع وقال له ترى هذا اليوم أبو الحسن، قال له نعم هو هذا اليوم. صعد عمار مثلا قال الجنة تحت الأسنة، اليوم ألقى محمدا وحزبه، والله لو ضربونا، هذا اليقين، والله لو ضربونا حتى أوصلونا إلى سعيفات هجر، سعفات هجر يعني بالبحرين، هم وين المعركة، لو يوصلون إلى سعفات هجر لعلمنا أن على الحق وأنهم على الباطل. أبدا، لو يهزمونا إلى أن يوصلنا للبحرين علمنا أن مع الحق وهم على الباطل، لأن النبي صلى الله عليه وآله قال له يا عمار ستكون بعدي فتنة فعليك بعلي وحزبه، فإن علي مع الحق والحق مع علي. أبدا، وين ما يصير علي بن أبي طالب ويا الحق، وين ما أكو واحد يناوئ علي بن أبي طالب فهو باطل. أبدا، لا نقاش في ذلك أبدا، لأنه جرى ذلك على لسان رسول الله صلى الله عليه وآله الذي لا ينطق عن الهوى أبدا. علي مع الحق والحق مع علي. راح قتل 18 في الرواية، رجع قال لهم أريد شربة من ماء، ما عندهم ماء، قام لواحد من الأنصار أعطاه شربة من لبن، ذكر حكاية النبي، قال له وآخر زادك من الدنيا شربة من لبن، شربها طلع للقتال انقتل رضوان الله عليه. خلصت المعركة، بالليل طلع يتفقد القتلى أمير المؤمنين، لما طلع يتفقد القتلى شاف عمار ملقا على التراب، جاب راسه خلاه على حجره وبكى أمير المؤمنين. الله، ألا وأنشأ، ألا أيها الموت الذي ليس تاركي أرحني فقد أفنيت كل خليلي، أراك مضرا بالذين أحبهم كأنك تنحو نحوهم بدليلي. ما تخلصني يا أيها الموت علي بن أبي طالب صلوات. بكى على عمار. أقول سيدي يا أمير المؤمنين، أنت الآن راح بالك على مشهد، الآن أنت يا سيدي يا أمير المؤمنين لما شفت عمار شلت راسه خليته على فخذك في حجرك، لكن لما وقع أبو علي الغريب المظلوم على رمضاء كربلاء، وقع من على جواده وصنع له وسادة من الرمل، الإمام الحسين لما وقع ما حد خلى يعني راسه بحجرة، لأن كان وحيد فريد. بس السيدة زينب تنظر إليه من باب الخيبة. هم أكو واحد أبو علي شال راسك خلاه بحجرة من التراب، سوى صنع له وسادة من الرمل، نام عليها ساعات من النهار. بعد ما يقدر يدافع عن نفس الإمام الحسين أخذه نزف الدم، العطش، الخوف على عياله وأطفاله. الله أكبر، آجركم الله، يجي لعين يطعنه في بوالي صدره، آخر يضربه بالسيف 12 ضربة، واحدة من الضربات تقع قليما على حاجبي أبي عبد الله الحسين،
فيقول لا أكلت بيمينك ولا شربت بها، وحشرك الله مع الظالمين. ليش يا أبا عبد الله؟ يقول له لما حرمتني من النظر إلى عيالي وأطفالي. يأتيه لعين يرميه بسهم يقع في حلق أبي عبد الله. رحم الله من نادى وغريباه وحسينا، إلى أن جاءه اللعين احتز رأسه، رفعوا رأسه على رمح طويل. كأني بالعقيلة زينب لما رأت رأس الحسين على رمح طويل أنشمت يا هلالا لما استتم كمالا. مثل الهلال، يا هلالا لما استتم كمالا، غاله خسفه فأبدى غروبا. ما ظننت يا شقيق فؤادي أن هذا مقدرا مكتوبا. يا شيال تاج حسين قل لي وين لباسه، يقول هالتاج شلك بيه وهذا على الرمح راسه. يا شيال راس حامينا ولينا، ريض خلتي ودعى سكينه. ليش حسين ساكت عن ونينا، أظن مات لو جرحة خدر. يا أظن مات لو جرحة، يا تخيل نوار. راحت المنية للذي مفقود، راحات وبقيت تصفج على الطيبين. راحات ليالي كانت ويا حسين، راحت وليالي الحزن هل ردا علي. يا وليالي الحزن هل ردا علي، وتشاطرت هي والحسين بدعوة حتم القضاء عليهما أن يندبا. يا الله نتوجه إليك بالحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل لوليك الفرج والعافية والنصر، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره يا صاحب الزمان، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. من أوصاني بالدعاء اقضي حوائجهم للدنيا والآخرة كرامة لموسى والجواد، ولأرواح أموات المؤسسين والقائمين على هذا المجلس الشريف، أمواتنا جميعا، الشهداء، من مات على حب آل محمد. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.